السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم في قناتكم قناة تعليم الحفاره. كما كتشوفوا الاخوان، حنا خدامين في هذا ال bassin. ال bassin نقدروا نقولوا كبير، فيه كدا و50 على كدا و30، 55 على 35 اللي فيه، المهم متوسط. وواحد الحاجة لاحظتها اليوم الاخوان مهمة في ال bassin، بزاف ديال الدراري ما كيعيروش لهذا الاهتمام لهذه المسالة هذه، وفي نفس الوقت راه نقدر نقول مهمة في هذا ال bassin. راه في الباسانات راه حاجة مهمة الاخوان، بالخصوص الفلاح، فهي كتعاون الفلاح بزاف، وربما كتعطي حتى ال bassin واحد النظرة زوينة، كتعطي ال bassin واحد النظرة زوينة. داكشي علاش قررت انني ندير هذا الفيديو هذا باش كلشي يستافد فيه، والدراري اللي كيخدموا البسانات انهم ما ينساوش هذه الحاجة هذه لانها مهمة. فهي كتعاون الفلاح بزاف الاخوان، وكتعاون حتى المقاول ملي يبغي يدير الاخر. الحاجة الاخوان اللي هي descente الاخوان، ولا الهبطه فين كتهبطوا فوق ال bassin. فشحال من واحد كيقول لك لا داك الشيء غير تخربيق، داك الشيء ماشي تخربيق الاخوان، والله ما تخربيق. انا اليوم انتم كتشوفوا مازال ما كملتش حتى الكب ديال ال bassin، جا عندي الفلاح مول الارض، مول الارض، مول ال bassin، مول الارض، المهم الفلاح جا عندي قال لك عندك تنسنى ال descente، قال لك عندك تنسنى ديك الطلعة فاش كنطلعوا. علاش؟ حيت هو قال لك راه كاين واحد ال bassin، الشمس كاينه خلاص ما غاديش يبان لكم، كاين واحد ال bassin ليه قال لك حفروا له الحفاري ديال هاد الحفر ديال الشبكة كيشدوهم، قال لك حفروهم بالتراكتور، يعني التراكتور خصها تطلع في ال descente، ما الا ما كانش ال descente راه التراكتور ما طلعاش. راه شوف اش فكر هو، فكر غير في ال descente الاخوان، ال descente فاش فكر شي حاجة اخرى ما ماشي شغلو، المهم ال descente تكون. وبالنسبة لي انا واحد الشعبة هنا غتشوفوها بحال ماشي شغلو هو، المهم ال descente تكون، والشعبه شغل تاكل ال bassin ولا تقعد شغل هذاك. هانتوما الاخوان الشعبة كي دايرة، الشعبة مجبده وفين داخله نيشان ال bassin، الشعبة داخله ال bassin، وما ما قاليش زعما حولنا الشعبة ولا درنا الشعبة ولا لا، قال لك هو شوف لنا تكون descente باش التراكتور طلع صافي. هذا هو بحال قلتي الطلب ديالو. المهم ال descente تكون، قال لك عندك تنسى ال descente ديك الطلعة صافي، هادشي اللي طلب ليا. داكشي علاش قررت انني ندير هاد الفيديو هذا، عندك تنسى ال descente صافي. ال descente الاخوان راه مهمة، كتعطي الديكور لل bassin، وكتعطي الفلاح ولا اللي بغى يخدم الشبكة ولا ال géomembrane اللي بغى يطلعو الفوق، راه كتسهل عليه المأموريه باش انك تقدر ما المول الماكينة راه ما كياكل عليها والو. ال descente كتجي كتواطي الارض هكا صافي، كتواطي الارض انت غادي صافي، راه درتي لهم فين يطلعوا صافي. هذا هو الفيديو ديال اليوم الاخوان، ان شاء الله الفيديو الجاي ان شاء الله غنهضروا على واحد الحاجة مهمة حتى هي، بزاف ديال الدراري كنشوفهم ما كيديروهاش في ال bassin. والسلام عليكم ورحمة الله.